اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسليت عني بينا نبداو فيديونا اليوم البنات. دخلت بكم الكوجينة على بكري اليوم، بدلت ال rythme، ما عادش ندخل بعد العصر، دخلت على بكري. المنيو اليوم كيما ريتو barquette، bon كل كيش هيا بالسبناخ والجبن والقوتة وعملنا معاها شويح شويح. يعني أنا عندي مثلا حاجة شايحة، نقول أنا دجاج في ال four، حاجة بنة بنة عالمية وخفيفة وباللي كتب البنات، ما نغسلوش رواحنا. وعملت معاها روز بالجبونات وال jambon والطماطم fraîche. حسيلو جاو بنا، نودكم ولا نشهيكم. تبعوا les étapes تشوفوا كيفاش عملتهم زينة، حاجة سهلة وبنينة. أنا نضمن لكم البنة quelle que soit la façon، mais أنا نضمن لكم البنة. نبداو بال quiche. ال quiche ذبلت شوية سبناخ وحطيت عليه البصل، ومن بعد فوحته تابل وكروية، وحطيت القوطة وحطيت الجبونات أكاهو. ليش عندي كعيبة عظم ربيتها râpée جويدة فستو، حطيته دخلة خارجة لل four 180 درجة بطبيعة من لوطا كهو. ما شاء الله جاي حاجة واو. نتعداو البنات للروز. الروز نسوتيه في الزيت، البنات اولادي يحبوه rosé شويه. الزيت نحط فيه شويه صوص، كان عندكم صوص حاضره ولا préparée ولا يجي rosé شويه. نسوتيهم، بعد نحط فيه كعبتين هيل ونقعد نقلبو ونفخلو شوية زعفران، ديما نحبو بالزعفران انا الروز. ندلو ونخليه هكاكا يتحمر، بعد نمرقو بالماء سخون ونبدا نتبع فيه حتى يطيب. نزيد الجبونات، ومن بعد أنا عندي astuce إني الصوص اللي تقف عليها الدجاج نصبها عليه كتختوخ، يقعد خفيف يبنن ويعطيه شوية قوة. أنا الصوص نتاعنا اليوم البنات حطيته في sachet. بالطبيعة ما فماش شكون متعرفش les sachets de cuisson. حطيته في sachet هذيك المساند الرسمي تاعي. نحط تفويحة الدجاج، نحط بزايد قارص، نحط كليل زعتر مرحيين، تابل وكروية، كركم، ملح، ونربي شوية قارص. ومن بعد كي نجي نحطها في ال four، خليتها ترتاح هنا معاكم، فوحتها وخليتها ترتاح ساعتين. انا كان هكا راني خليتها حتى من الليل قبل بنهار البنات، زاده طياره دجاج ولا لحم ولا حسيت. Juste زدتها كي جيت باش نحطها في ال four، زدتها شويه زبده، مغرفه زبده. الزبده تطري الدجاج بالطبيعه وتعطيه goût اخر. قلنا حطيت citron râpé، قارص râpé، حطيت لا اله الا الله محمد رسول الله، هذا كليل وزعتر مرحيين، تابل وكرويه، كركم، ملح والزيت، ونصبهم في ال sachet ونخليهم، نخلطهم بالقدا بالقدا ونخليها ترتاح. وترونشيت القارص هذيك زيد نلحقهم عليها، يجي حاجة بالرسمي. ديما الدجاج نتاعي يجي بنين بنين كيما الشارع اما ابن. ديما حاجة الدار أبن هكا ولا شكر روحه؟ لا لا ولا ديما حاجة الدار ديما أبن. البنات حاولوا حاجة ديما تشتهيو حاجة في الشارع، اعملوا كيفها في الدار وشوفوا الفرق. ما تنجحش المرة الأولى تنجح المرة الثانية على ضمانتي. حسيلو حطيتهم هكاكا في ال sachet وخدمتهم بالقدا بالقدا هكا ال sachet من هكا من غير ما مسيت بيدي ولا حاجة، juste خدمتهم غاديكا في ال sachet. قاعدة ليا و même temps بالروز نحمر فيه ونمرق فيه. وريتوها ال sachet هذيكا في الاخر باش تخلي لي تختوخ في الاخر بالكل، ما بنو ما عزو بالقارص وكل الفحات، نصبو على كالروز يجي بنين. وفي الاخر حاجة أخرى البنات، الدجاج بعد ما يطيب أنا نعطيه ديما 4 دراج، نعطيه ربع ساعة آخر تحمير. يعني بعد 4 دراج نحلها ال sachet هذيكا بالمقص ونحل عليه من الفوق يتحمر، نخرجو محمر، خاطر احنا راهو العين تاكل قبل الفم راهو. وهنا الكاس تاي نتاعنا عاد، احنا ما توانسة نموتو على التاي وعلى الراكشات. انا نهار نعمل تاي ونهار نعمل قهوة، كل مرة كيفاش مع صحاينا حلو. جاب المسيو شوية زليبيا ومخارق. ما عملت أنا شوية، بنتي تحب على دراع وولدي دراع بالشامية. هذا دراع راهو دراع يعني مرحي fait maison وفيه الجلجلين، حاجة باهية مع شوية شامية يجي واو. يقعد ديما الدراع متاعنا راهو زمني. البنات اللي وصلت لهنا فضلا وليس أمرا، ما تنساش كان مش عاملة abonner تعمل abonner تفعلك الجرس، واللي عاملة abonner like و commentaire، هذا فضلا وليس أمرا. نشرب كاس تاي ونتفرهد بيه في الليل vraiment، ولا قهيوة. نقعد نراجع لبنتي شوية ولولدي الصغرون، نعمل دورة، كان عندي soin visage، كان عندي تليفونات، نمنتج، ندوش ولا حسيلو هكا ظهر ال planning نتاعي منظمت ونبدا فاهمة روحي من الصباح شنو باش نعمل حتى الليل. قولوا لي نتوما كيفي تخرجوا ولا لا، بديتوا تخرجوا؟ أنا مازلت مغصورة نكمل في ال semaine bloquée، إن شاء الله ربي يكمل على خير وربي ينجح كل من طالبو، ربي معاهم الصايمين خاصة. والله أنا حبيت نجبدو ال débat هذا مسكنات. أنا مثلا عندي huitième، بنتي قالت لي ماما عندي ال bagage في راسي وباش نكتب تمهمشت، أنا نعطيهم الحق بالرسمي، خاطر c'est مش عامها يعني يقولوا مساسة ب sixième ولا شبيهة ولا sixième ماهوش تاع، لا لا هو الحمد لله يا ربي يهديهم وصغيراتنا لاباس، أما بالرسمي مهمش خاصة اللي بادين في ال sixième جدد، الله يكون في العون وكهو. ذيك علاش قلبي عليهم، يعني تبدا عندها bagage وفاهمة de quoi il s'agit ال sujet اللي جايها، وما تنجمش تكتبها ولا تركح روحها بالكدا، ولا كيما المرأة تبدا صايمة ومهمشة تدخل الكوجينة متعبها رمضان هكاك. ما تقولوش لا هما لا لا، أنا نعطيهم العذر بالرسمي، إن شاء الله ربي معاهم وكهو. على غالب جاتهم في semaine bloquée عندهم ما يعملوا، قدر الله ما شاء فعل، ربي معاهم وكهو. حسيلو البنات، نحب نقول لكم راني نتوحشكم وراني نتوحش كومنتاراتكم. راه ساعات واحدة تغيب عليا نقول ويني هذيك اللي تعملي في الكومنتارات، ويني ندخل لها ونشوفها. المهم نلقاها هبطت، ساعات نلقى واحدة ما هبطتش نقول علاه ما هبطتش، عندها برشا، كيفاش باش كونتاكتيها هذه. حسيلو محليكم، c'est une بالرسمي nouvelle famille وعائلة، عائلة محليكم، تسألوا عليا ونسأل عليكم، ربي يفضلكم ليا ويفضلني ليكم، قناتي تكبر بيكم. البنات لهنا حب نقول لكم اللي تشتهي حاجة وهي تبدا تعرفني وقريبه ولا تعرفني بلاصه، انا à tout moment راني انا اخت للاخت، اخت للاخت، je dis bien للاخت، يعني اللي تعرف قيمة الاخت، وصاحبه للصاحبه اللي تعرف قيمة الصاحبة، واللي يعرفني يعرف انا شنيا قاعدة نحكي. حسيلو البنات، ان شاء الله صوم مقبول وذنبا مغفور، ونقول لكم bonne nuit، وراني نحبكم برشا، وكل مرة نطلع عليكم هاكا ب recette. لهنا سامحوني باش نرجع نحكي على حاجة vite fait. ال soupe راني عملتها soupe d'endives، هذيك نتاع العدس والسبناخ والبطاطا والطماطم والقراع، هذيك نحسها هكا تهز شوية ويحبوها العائلة نتاعي. déjà هكا فما في التصويره من الاول، juste تحطهم يطيبوا ومن بعد نرحيهم، ni plus ni moins، نربي عليهم شوية ثوم، فهمتوا؟ حسيلو البنات نحبكم برشا ونخليكم على خير.